السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. حقكم جيناكم اليوم فيديو جديد عن هذا اليوتيوب. خلونا نخطب شوي. احلى خطبه على الاطلاق، لا رجوله بعد اليوم. يا زلمة صارت الخطبة نسوان وزلم مختلط. انا ضليت نص ساعة بس ادور على محمود وينه وبين. يا زلمة خربطت بينه وبين ام بيسان وبين اخته. الكل فيه انوثه من الجد، الوقت كله فيه انوثه، بنات وشباب. انا اخر خطبه حتى عرفت محمود، حتى بيسان صح، حتى محمود حتى عرفته. يا زلمة وقت فوت على فودي الخطبة الكل عم يبكي، فكرت حالي فايت على عزي، خسران واحدة عليها القيمة يعني. الكل عم يبكي يا زلمة، دموع التحية والتماثيل. تفكر مخطوبه لابو شهاب بمسلسل باب الحارة. بيسان لا تخاطي على خاطرك، مثله مثلك، اعتبريه مثل اختك. يا جماعة الكالون عندي صار وزنه طن ونص من يا زلمة قهرني غير اخوه لبيسان، مبسوط عم يرقص العريس. انا شكيت بخربط بينه وبين اخت محمود، باله عم يرقص اخت محمود نص ساعة حتى عرف انه محمود. محمود شو بدك تجيب مطرب على الحفلة؟ انا بغداد ولا عصو مواليد؟ ولا بطل يلبس حفوضه. محمود شد حالك شوي، بنخربط بينك وبين بيسان. شد حالك شوي بالمكياج وبالحمره، بنخربط بينك وبين بيسان. لازم تكتب على جبينك محمود وبيسان، اكتب على جبينك بيسان مشان ما نخربط نحن، ما مشان شيء. ونصيحة من اخ اخ لاخوه، لا تنزل على سوريا، على خاص مشان الشعيبيات، ما مشان شيء، مشان ما يلطوك. لو اخذي انس الشايب احسن، في شوية لحسة للرجوله يا زلمة، في مصة اصبع من الرجولة. انا عم افكر شو اقصى المشاكل اللي بتصير عندكم بس تتزوجوا، شو اكبر مشكلة صارت عندكم؟ هو بده يتفرج على جنب بغداد وبدك تتفرج على الغنية اللي نزلتيها قبل اسبوع. تخيلي انت، تخيلي حالك انت ماشية معه وواحد لطشك بالطريق، على السريع محمود بيفتح الكاميرا، hi guys عم يلطش مرتي بالطريق، عم يلطش مرتي، عم يلطش مشاهدات يعني، عم يلطش مرتي، شوفوا هالحقير هالحقير هالجبان هالجبان. يا عمرو سمين وبشخن هو نايم، بتحسوه نايم معه قبل بليلة. بيسان ديري بالك تغلطي على محمود، لا تفكري هيك حميش، بجوز تزعليه، تكوني نايمة ويشوفك على اليوتيوب انك عم تشخري. hi guys هي زعلتي امبارحه وبتشخر وسمينه وسمينه. بيسان ديري بالك من اخوك، عينه على محمود الله وكيلك. على هو ما رقصه بالخطوه عينه فيه. انا حاسس بده يلطه. لا بيكون انتهى الفيديو، والسلام عليكم. يوتيوبر مغرور كلامكم مفهوم، عم تسبني وتشكندي وانت ولا عيون عم تحيو يا سلام، وفهم بالعنوان، ابحث عن العنوان بلاقيك مخلوط ابلع.